السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. بهذا اللكتشر حنشرح الماندبل major connector والانواع مالته. Unlike maxillary major connector, the mandibular major connector often use relief between the rigid metal surface and the underlying soft tissue. يعني انه بالماكسيلاري ميجر كونكتر مو بكل الحالات احتاجنا ريليف، بس من كان عندنا probably تولاي وعلى الميديال سوتشر ستراكشر. فبالماندبل لا، دائما يحتاج ريليف بينه وبين التشو اللي تكون تحته. The distal extension removable partial denture tend to rotate during function, so the moderate amount of relief may be needed. بالحالات اللي يكون عندنا distal extension، يعني هاي هعيدها وبعد ما اعيدها. فانه distal extension انه هي منطقة اللي تكون الخلفية ما بها abutment teeth، يعني من ورا تكون فارغة، فهاي معناها distal extension. بهاي الحالات من عندنا distal extension الدنشر من البيشنت ياكل يحكي شي يسوي الفانكشن، يعني المنطقة هاي distal extension حتتحرك، بالتالي سبب ضرر على السوفت تيشو. لذلك احنا نحتاج ريليف. الريليف prevent the migration of the major connector from laceration the sensitive lingual mucosa as a result of this movement. انه من يصير عندنا الحركة، بالتالي يصير عندنا laceration، يصير يعني تمزق بالأنسجة، خاصة اللي تكون باللينجوال ميوكوسا. لذلك احنا نحتاج ريليف. bead line are not used in combination with the mandibular major connector. Connect with the mucosa of the mandibular arch may cause irritation, ulceration, patient discomfort. يعني انه هذا الميجر كونكتر من يظل كونتاكت ويا الميوكوسا ويظل متحرك ممكن يسبب irritation، وممكن يسبب discomfort للبيشنت. المانديبولار ميجر كونكتر عندنا انواع. عندنا لينجوال بار، اللينجوال بلت الى تسمية ثانية اللينجو بلت، الدبل لينجوال بار اللي الى تسمية هم ثانية اللينجوال بار with سينجلم بار، والليبيال بار، وعندنا السب لينجوال بار. اكثر انواع المانديبولار ميجر كونكتر اللي نستخدمها هي اللينجوال بار and اللينجو بلت، هن most common major connector بالماندبل. بينما بالماكسيلاري اذا تذكرون من كنا نستخدم الكومبينيشن anterior posterior palatal strap. هسه نيجي نشرح يعني كل نوع واحدة. عندنا اللينجوال بار، هاي الصورة مال اللينجوال بار. The basic form of the mandibular major connector is half bean shape located above the movement tissue as far below the gingival tissue as possible. معناها انه احد الاشكال الاكثر شي نستخدمها من الميجر كونكتر شكله يكون هالف بير شيب. الموقع مالته اللوكيشن مالته لازم نخليها above الموفينج تيشو، يعني فوق التيشو اللي تتحرك، لان احنا قلنا الميجر كونكتر ما يصير نخليها على انسجة تتحرك، وبنفس الوقت لازم تكون below gingival tissue as possible. The inferior border of the lingual mandibular major connector must be located free from the floor of the mouth. Yet at the same time it must be located as far inferiorly as possible to avoid the interference with their resting tongue and the trapping of food substance when they are introduced into the mouth. يعني شنو؟ الانفيريور بوردر هذا الجزء اللي صاير هنا بالاسفل لازم نخليه يعني مو كلش بالفلور مال الماوث، مو كلش نخليه هنا بالسلقص، بس بنفس الوقت لازم نخليه كلش جوا حتى ما يتعارض ويا التنج مال البيشنت، ولا يخلي الطعام يعني يقعد هناك بيه وصعب تنظيفه وما يطلع. لازم يعني وين نخليه بعيد عن الفلور مال الماوث، بس بنفس الوقت اكثر مكان يكون لي جوا، بس هو يكون بعيد عن الماوث. ان شاء الله وصلت يعني الفكرة. الانديكيشن ايش وقت استخدم الليبيال
labial bar. Lingual bar. The lingual bar should be used for mandibular removable partial denture when sufficient space exists more than 8 mm between slightly elevated alveolar lingual sulcus and lingual gingival tissue. يعني استخدم هذا النوع من عندي مسافة تكون هاي المسافة كافية بحيث تكون مقدارها 8 ملم بين هذا الالفيولار lingual sulcus وبين الجنجايفال مارجن مال التوث. لازم تكون ايش قد؟ تكون 8 ملم. المانديبولار ميجر كونكتر الشيب مالته يكون فلات ونصاير على التشو سايد، يعني هذا التشو سايد الجزء اللي يقعد على التشو يكون فلات، لكن الجزء اللي يكون يعني مقابل للتانج يكون شكله كونفكس، يكون محدب او نسميه تير دروب. شايفين القطرة هاي هيك؟ خلنا نرسمها هنا، هاي اللي تكون هيك بس هو هيك نصها. خلنا نمسح الجزء هذا. فهذا الجزء اللي يقعد على الأنسجة يكون فلات، لكن هذا الجزء هو مو كلش هيك يكون، بس حيكون محدب. هذا الجزء اللي يكون مقابل للتانك، فلذلك شكله يكون half beer shape with thin edge toward the teeth. يعني هاي الحافة الفوق الثن حتكون يم الأسنان لي فوق. الكاركترايز and اللوكيشن، قلنا الشيب مالته يكون half beer shape with bulkness position inferior location، يعني هذا الجزء البلك الأسمك صاير inferior، بس الثن edge وين صايرة لي فوق باتجاه الأسنان. superior border trapping toward the soft tissue. The superior border located at least 4 ملم inferior to the gingival margin، يعني المسافة بين الجنجايفال مارجن والسوبيريور يعني السوبيريور بوردر مال الميجر كونكتر 4 ملم. نرجع لهاي الصورة، يعني هذا المارجنال مارجن وهذا الجزء العلوي لازم تكون 4، لكن هاي المسافة كلها لازم تكون 8، يعني فرق بيناتهم. الانفيريور border located at high of alveolar lingual sulcus when the patient tongue is slightly elevated. يعني قلنا وين لازم يكون الانفيريور border؟ يكون فوق الالفيولار سالكس، يعني التانك بحيث من يصير elevated بيه هو حيقعد على هذا المكان، يعني ما حيتعارض الميجر كونكتور، ما حيتعارض ويا التانك مال البيشنت. الميثود that may be used to determine the relative height of the alveolar of الهاي of floor of the mouth، يعني أنا شلون أقدر أقيس إنه هاي الهاي الارتفاع من اللينجوال سالكس للمارجنال مال تيث تكون 8 ملم. شي أنا حقدر أستخدم الدنتال بروب اللي مثل بالصورة، أخليها هيك على الفلور مال يعني على الفلور مال الماوث إلى أن هنا المارجنال مال التيث لازم تكون 8 ملم. ثاني طريقة أني أخذ امبريشن، أخذ طوعة للبيشنت وأصبها ومثل هاي الصورة بعدين أقيس. ثاني نوع من أنواع الميجر كونكتر عندنا اللينجوال باليت أو نسميه اللينجو باليت، هم إنه هذا ثاني أكثر نوع مستخدم، يكون هالف بير شيب، نفس الشي الجزء مال اللي يكون على التشو يكون فلات والجزء اللي برا يكون كونفكس. beer shaped lingual bar with thin solid piece of metal extend from the superior border upward to connect singular of anterior teeth، يعني انه هو من هنا حيكون شكله half beer shape. الجزء العلوي الفوق هذا مالته يكون thin، صفيحة معدنية تكون مو سميكة، لا تكون thin، تتكون من السوبيريور بوردر وتصعد لي فوق وين يكون الكونتاكت وياها، يعني تسوي كونتاكت ويا الأسنان بمنطقة هاي الفوق هنا بهاي المنطقة اللي هي منطقة السنجلة مال الانتيريور تيث. and the lingual surface of involve posterior teeth at high of contour. إذا ارتبطت وياها بالنسبة للانتيريور تيث، إذا ارتبطت بالبوستيريور تيث لازم تكون ويا مستوى الهاي of contour. كون لنا شكل نسميه scalloped shape أو scalloped appearance، يعني شكل مثل الصدفة.
indication for use lingo palette may be listed at follow. شو وقت نستخدمه من تكون وين lingual freedom is high to the space available for the lingual bar is limit less than 8 ملم. يعني هاي المسافة اللي قلنا تكون من الفلور مال الماوث للفوق للأسنان أقل من 8 ملم. إيش يقدر أستخدم اللينجو باليت؟ أقدر أستخدمها بجلاس 1 من الريزيدوال ريج تكون صاير بيها ريزوربشن. يعني من صار ريزوربشن حيقل عندي المسافة بين السلقص وبين المارجنال مال الأسنان. من صار عندي هذا الريزوربشن عالي فإذا المسافة هم حتقل، فأستخدم اللينجو باليت هاي بجلاس 1. من يكون عندي الأسنان الليجمنت مالتها والبريودنتها تكون ويك ضعيفة مو كل زين، فأني أستخدم هذا النوع من الميجر كونكتر حتى أسويلها ستابلايزنج حتى أثبتها. Splinting with the lingo palette can be for some value when used with definitive result of sound adjacent teeth. When the future replacement of one or more incisal teeth. من أني further replacement من أنا أريد أعوض الأسنان الأمامية واحد أو أكثر من الانسايزر، أقدر أستخدم هذا النوع. طريقة إنه نسوي retention loop حتى يثبت لي هاي الأسنان اللي أنا أريد أعوضها ويا الباقي الأسنان اللي عوضتها اللي هم بتكون لينجو باليت. يعني أسنان أمامية وممكن أسنان خلفية، شلون أثبتهن ذني الأسنان الأمامية والخلفية؟ أكون لوب اللي نسميه retentive loop. In the presence of mandibular tori. من عندي mandibular tori أستخدم هذا النوع. الcharacterize and location شكله همشي يكون half bear shape with bulk position inferior located. الجزء اللي يكون bulk thick أكثر صاير بالinferior. Thin matter apron extend superiorly to contact singular of anterior teeth and the lingual surface of posterior teeth at the high of contour. مثل ما شرحنا فوق قلنا انه يكون صفيحة معدنية تكون thin تصعد فوق على السنجلر مال الانتيريور تيث، بينما بالبوستيريور تيث توصل لحد مستوى الهاي اوف كونتور. Apron extend intraproximally to the high of contact point closely interproximal surface. نرجع على الصورة انه هاي المنطقة اللي تكون بين الاسنان شوية حيدخل بيناتها، لان هو طبعا قلنا thin فيدخل بيناتهم. طبعا همين تكون المنطقة اللي تكون كونتاكت ويا توث اللي هي الكونتاكت بوينت بالنسبة للانتيريور تيث، هاي يدخل بيناتن هاي الصفيحة المعدنية وتسوي لها كلوز تغلقها. تكون لنا scalloped contour of apron as directed by intraproximal block out. يعني تكون شكل مثل الصفيحة نتيجة انه دخلت بهاي المنطقة البروكسيمال intraproximal area وسوت لها block out. السوبيريور border finished to continuous plane with contact teeth. يعني هاي الجزء العلوي صفيحة مستمرة من هذا الجزء السفلي وصعدت لي فوق وسوت كونتاكت ويا الأسنان. بينما الانفيريور بوردر هذا الانفيريور بوردر حيكون فوق الهاي اوف alveolar sulcus when the patient tongue is slightly elevated. الدايركت ريتينر او الريتينتيف ارم وين التب مالتها تنتهي بالاندركت الديزايربل اندركت، لكن بهذا النوع حيكون عندنا indirect ريتينر وتكون نون اندركت intraproximal embrasure، يعني ما حنخليها بالاندركت. هذه كون لي شكل اللي سميناه scalloped form. Lingual palate does not itself serves as indirect retainer. When the indirect retainer is required, definitive rest must be provided for this process. Both the lingual palate and the cingulum bar should be ideally have indirect rest end each end, regardless of the need for indirect retainer.
scalloped form هو صح يشتغل مثل شغل الاندايركت ريتينر، بس هو مو اندايركت ريتينر، لان الاندايركت ريتينر يحتاج اسوي ريست سيت حتى يقعد بيه الريست. وهذا النوع اللينجو بلت والسينجلم بار اثنين ينتهن هاي الاندايركت ريتينر بالنهاية مالتهن تحتوي ريست حتى هو يكون indirect retainer. However, when indirect rest out necessary، إذا كلش احتاجين نسوي indirect retainer لازم أسوي rest حتى بالنهاية مال اللينجو بلت يكون نهايته rest حتى يعني يثبت لي فوق، اللي هو هنا هذا rest. شوفوا هنا صاعد لي فوق اللي مسوينا السكالوبت فورم، بس هنا سوينا indirect retainer اللي هو يحتوي rest. Sometimes a lingo billet is indicated as the major contour of choice even though the anterior teeth are quietly spaced. مثل هاي الصورة انه نشوف الاسنان الامامية بين كل توث وتوث اكو فد فراغ، لذلك اني اقدر استخدم هذا النوع اللي هو اللينجو بلت، لكن انه حيصير بيه disadvantage انه المعدن حيبين فحيصير المظهر مالته ما حلو. The lingo billet can then be constructed so that the metal will be abrasible show through the space made anterior teeth. لذلك لازم احنا من نصممها لازم شقد ما نقدر انه هاي المعدن ما تبين من خلال هذا الفراغ مال الانتيريور teeth. The rigidity of a major connector is not greatly altered. However, such a design must be may be as much of food trap as the continuous bar type of major connector. يعني ممكن يساهم انه الطعام يبقى بهاي الاماكن مال major connector. الميجر كونكتر اقدر اسوي له موديفيكيشن يعني فالتعديل. هذا الموديفيكيشن نسميه interrupted lingo billet او step back. وش وقت هذا يعني شنو؟ انه هاي مثل ما تشوفون بالصورة انه بين هاي الميتال اكو فراغات، هاي من يصير عندي فراغ بالانتيريور تيث وقلنا احنا لازم شقد ما نقدر هاي الميتال ما تبين بالانتيريور تيث، فاني سويت له موديفيكيشن، فالفراغ اللي بين الاسنان نقلته على هنا على هاي المعدن حتى المعدن ما يبين، فصار بي intraproximal space بالمعدن. هذا النوع من اللينجو بلت نسميه interrupted lingo billet او نسميه step back. ثالث نوع عندنا اللينجوال بار with cingulum bar اللي هو الكونتينوس بار. اللينجوال بار with cingulum bar إلى تسمية ثانية اللي هو الكونتينوس تايب. This type of mandibular major connector consists of lingual bar with another bar across the lingual surface of the lower anterior teeth located on or slightly above a cingula of the anterior teeth. هذا النوع من الماندبل ميجر كونكتر انه يحتوي عبارة عن كومبينيشن بين تو تايب من البار، اللي هو هذا اللي هنا جوا اللي هو اللينجوال بار، والنوع الثاني صاير هنا على الانتيريور تيث على السنجلم او شوية يكون اعلى من السنجلم اللي هو سميناه، لذلك سميناه لينجوال بار with سنجلم بار. ايش وقت نستخدمه؟ When a lingo billet is indicated but the axilla arrangement of their anterior teeth is such that excessive block out of intraproximal undercut would be required. lingo billet الأسنان كان شي يسوي لنا بلوك للانترابروكسيمال، بس من يصير اكسسيف يحتاج هواية بلوك للانترابروكسيمال ما حقدر استخدم بس اللينجوال بار، لذلك حستخدم هذا النوع اللينجوال بار ويا السنجلم بار. when wide dystemia exists between the mandibular major connector teeth and the lingo billet word objectionable displace الميتال in the frontal view. هاي الديستيميا احنا باللينجو بلت كنا اذا عندنا فراغ بين الاسنان امامية نقدر نستخدمه، بس من يكون كلش هذا الفراغ هواية وايد ما حقدر استخدمه اللينجو بلت، استخدم هذا النوع. الcharacterize and location eventually shape and located some as lingual bar major connector component when possible.
يعني هو عبارة عن lingual قلنا والسينجلم، ويقع يعني الموقع مالته نفس هنا، يكون نفس موقع اللينجوال بار ميجر كونكتر. يكون thin metal وتكون narrow، يعني الوايد مالتها يكون 3 ملم metal strap. وين موجودة هاي؟ موجودة هنا فوق على السنجولة of anterior teeth. همين تكون لنا السكالوبت اوف فولو، لان ايش حتسوي؟ حتغلق لي الانترا بروكسيمر امبريجر، لان هي قلنا كانت وايد، فحيسوي لها يغلقها، يسوي لها بلوك اوت with inferior and superior border trap to the tooth surface. الانفيريور superior border موجود على التوث surface. Orangate bilaterally from incisal lingual occlusal rest of adjacent principal abutment. حيحتوي فدرستات اللي موجودة بالانسايزل، موجودة باللينجوال والاكلوجال ريست، موجودة يعني على الابتمنت تيث. The disadvantage of this type of the major connector اللي هو اللينجوال والسنجلم بار. The tendency of the upper bar to trap food debris, especially with the crowded anterior teeth, but this can be avoided by accurate impression and good adaptation of the upper bar of the teeth. يعني من هذا النوع يساعد انه بقايا يبقى جزء من الطعام بقايا الطعام، خاصة بالأسنان نسميها crowded teeth، يعني شوية مو تكون يعني ما تكون هيجي عدلة هاي الانتير تيث، لا يكون مثلا الانتير هي مو هيجي، هذا التوث وهذا يكون توث يمه، لكن بالكراودد تيث يكون هنا توث وهذا هيجي صاير شكله يعني معوجات، ودا يصير واحد طالع مثلا وواحد داخل. هذا الكراودد توث يعني متعوجات، ما يمشن على خط عدل، ما يمشن هيجي على لاين واحد. فبهاي أكثر شيء يزداد إنه الطعام يبقى بيهم، لكن أقدر أتجنب هذا إذا كانت الإمبريشن مالتي كلش دقيقة ومن أصنعه يكون صنع كلش صحيح. The double lingual bar by irritation may irritation the tongue annoying the patient. يعني ممكن هذني اكو هنا فوق وهنا جوا، فيسوي irritation للتنج وتكون مو مريح للبيشنت، يزعج البيشنت. This modified lingual palate major connector may be preferred. ممكن استخدم فد modification ثاني حتى ما اسوي irritation للبيشنت واتجنب هاي disadvantage. عندنا النوع الرابع اللي هو lingual bar. In only a few situations when the extreme lingual inclination of remaining lower premolar and incisor teeth prevent the use of lingual bar major connector. هذا استخدمه بحالات كلش قليلة من عندي الأسنان المتبقية، مثلا البريمولر أو الأسنان الانتيريور الانسايزر صار بيها lingual inclination، يعني داخلة لي جوا راجعة جوا بالفم باتجاه التنج، لذلك ما حقدر استخدم اللينجوال بار ميجر كونكتر. فش استخدم الليبيال بار with the use conservative mouth preparation in the form of recontouring and block out. A lingual major connector can almost always be used. يعني انه بعض حالات اللينجوال انكلينيشن يكون انه الاسنان راجعه لي ورا بس شويونه، فاقدر اسوي لها بروبوريشن واعدلها واستخدم اللينجوال بار، لكن اكو بحالات اللينجوال انكلينيشن يكون كلش هوايه، حتى اذا اسوي بروبوريشن ما اقدر اعدله، لذلك استخدم الليبيال بار. A lingual inclination teeth sometimes may have to be reshaped by means of a crown. Although the use of labial major connector may be necessary in rare instances. يعني انه هذا lingual inclination مثلا حتى البروبريشن اذا ما صار اقدر اسوي بروبريشن ثاني واخلي الاسنان اسوي لهن كراون، فلذلك انه هذا الليبيال بار كلش نادرا ما يعني نستخدمه. This should be avoided by restoring to necessary mouth preparation rather than be acceptable a condition that is or otherwise acceptable. يعني نستخدمه بحالات كلش ما اقدر اسوي preparation ولا اقدر اسوي crown، فنستخدم هذا الليبيال بار. وهذا صورة الليبيال بار. The same applies to the
use of labial bar when mandible tori interferes with the replacement of lingual bar. من عندنا tori بالماندبل وما اقدر اخلي اللابيال بار، حنستخدم يعني لها indication ثاني انه استخدم اللابيال بار unless surgery is definitively contraindicated. يعني انه ما اقدر اشيل هاي التوراي بعملية جراحية يعني سيرجري، يعني بهاي التور تكون improbably ما اقدر اشيلها بسيرجري، فحتصير interference ويا اللينجوال بار. لذلك احنا نستخدم شو اسمه اللابيال بار. بينما اذا هاي شو اسمها التوراي قدرنا نسوي لها ريموف ما نستخدم اللابيال بار كونكتور may be avoided، يعني ما نستخدمه. اذا سويناها surgical ريموف حنستخدم اللينجوال بار. الانديكيشن فور يوز، شو وقت اقدر استخدم اللابيال بار؟ اللينجوال inclination of remaining mandibular premolar and the incisal teeth can't be correct to prevent replacement of conventional lingual bar connector. يعني من هذا الانكلينيشن كلش هواية وما اقدر اني اعدله، فما حقدر استخدم اللينجوال بار وانما استخدم اللابيال بار. when severe lingual tori can't be removed and prevent the use of lingual bar or lingual palate major connector. عندنا lingual tori وتكون كل سيفير وما اقدر اسوي لها surgical remove، بالتالي ما حقدر استخدم lingual bar او lingual palate major connector. عشان نستخدم اللابيال بار when severe and abrupt lingual tissue undercut make it practical to use lingual bar or lingual palate major connector. من عندي يعني undercut بالتشو مو بالأسنان، undercut بالتشو ما حقدر استخدم اللينجوال بار لأن حتتعارض وياها أو اللينجوال بالت، لذلك نستخدم اللابيال بار. وأكو حالة ثانية من عندنا التانج يكون كلش لارج أكثر من الحجم الطبيعي مالته، هم نقدر نستخدم اللينجوال نستخدم اللابيال. الكاركترايز عند اللوكيشن، هم الشكل مالته يكون half beer shape والجزء الأسمك يكون inferior located on the labial and the buccal aspect. اللابيال إذا anterior teeth سويت لها remaining وbuccal إذا posterior teeth سويت لهن يعني replacement مو remaining. السوبيريور بوردر trapped on soft tissue موجود على soft tissue. السوبيريور بوردر located at last 4 mm inferior to labial and buccal gingival margin. اعتقد واضحة لان شرحناها بالكل، قلنا انه المسافة بين السوبيريور بوردر والمارجن مال الاسنان لازم تكون 4 ملم. الانفيريور بوردر located in labial vestibule or buccal vestibule at junction of attach and unattach mucosa. يعني الجزء احنا الجم تنقسم جزئين، واحد يكون موبايل واحد موبايل، يعني مو شو اسمها مو الجم انه اكو جزء ما اعرف اذا اكو صورة هنا نشرح على هذا الجزء يكون هنا هيجي مثلا اكو جزء موبايل وجزء موبايل، فاكو جنكشن بيناتهن، هذا الجنكشن حنخلي عليه اللابيال بار. اللابيال bar can be used in association with the lingual palate as the modification. عندنا modification ثاني للlingual palate اقدر استخدم ويا اللابيال بار. هذا النوع نسميه swing lock design، يعني مثل الباب هيجي بيها قفل، which consists of the lingual or buccal bar that is contact to the lingual palate major connector by hinge. بيها hinge اللي هو قلنا مثل مال الباب at one end، والجهة الثانية تحتوي latch. هسه نشوفها هاي الصورة، يعني منها hinge مثل الباب ومنها حينقفل مثل القفل. support is provided by multiple rests. شلون نعطي support؟ انه رستات هواية، يعني حيصير عندنا abutment teeth هواية. بينما هاي السبورت للstabilization and respiration اللي هي respirectal arm are provided by lingual palate that contact the remaining teeth and are supplementary by labial bar. stabilization أني أحصله من أسوي lingual palate ترتبط ويا remaining teeth. الريتينشن
هاي بالنسبة لللينجوبلت. بينما الليبيال بار بعدنا بالستابلايزيشن، الليبيال بار نسوي له ريتينتيف سترست، انه الريتينتيف ارم ما تكون رفيعة شوية، تكون الوايد مالتها يكون يعني كبير. الريتينشن is provided by a bar type or retentive clasp، يعني الريتينتيف نحصله عن طريق الريتينتيف clasp. هذا الريتينتيف clasp projection from the labial or buccal bar and contact the infrabulge area on the labial surface of the teeth. يعني هاي الريتينتيف ارم تطلع مو من اللينجوبلت من الجهة الخلفية، لا تطلع من الجهة الأمامية من الليبيال بار، وترتبط جوا بالانفرابلج اريا، يعني تقريبا بالاندر كات اريا بجهة الليبيال سيرفيس مال الأسنان. الشكل مالته الانديكيشن مال السوينج لوك كونسبت. ميسيسنج كي اباتمنت، ما عندنا اسنان ساندة هواية وتكون قليلة، او يعني الاسنان الساندة تكون ويك. unfavorable tooth contour، unfavorable soft tissue contour، يعني مثلا تكون عندي undercut بالsoft tissue. teeth with a questionable prognosis. الكونترا انديكيشن، شو وقت ما اقدر استخدم الليبيال بار كونسبت او يعني الهنج ليبيال بار كونسبت اللي هو السوينج سوينج سويتش. من عندنا بور اولر هايجين اور لايك motivation of black contour of patient، يعني patient ما يهتم بصحة الفم مالته، فالبلاك هواي يصير بيها accumulation وحصل عندنا black. the present of shallow buccal or labial vestibule، لان احنا قلنا حنخليه على ذني الاماكن، فاذا كانت كلش shallow ما حق نقدر نستخدمه. هاي فرينم اتاتش، هاي من جهة اللينجوال، اذا الفرينم كانت هاي ما هم نقدر نستخدمه.